السلام عليكم. بعد ما رجعنا لكم من الحلوة السريعة ديال الحلوة ديال الفقاس بارده، حطيتها في الثلاجه. هذا الجزء الثاني، غادي نوريكم كيفاش غنديرو. دابا راه ولا قاصح، اكيد الكمية اللي درت كثيرة، واحد جوج ثلاثة. وهذا ما كيستعمل لا الطياب لا والو، كيتاكل نيشان. كيكون الشكل ديالو بحال هكا، حيت فيه الشوكولا، الشكل ديالو بحال هكايا. اكيد هاد الفقاس اللي درنا اليوم كتدير الكمية اللي بغيتي ومن بعد كتحتفظ فيها في الثلاجة. انا دابا درت غير الكمية اللي بغيت، وهذه اللي بقات لي غنقدر نحتفظ بها في الثلاجة، وفي اي وقت بغيتها نقطع فيها داكشي اللي بغيت ونردو الثلاجة. السلام عليكم، ورجعنا لكم من جديد. ها الفقاس اللي درت لكم اليوم اللي هو بارد وبالشوكولاط تعجب بزاف الاطفال الصغار. كما شفتوا راه جد ساهل وبسيط بزاف، ومكونات جد بسيطة، وكنتمنى تجربوها، راه ساهله بزاف. غير خلوها في المجمد بزاف بزاف تتقصح، ومن بعد تحافظوا عليها في الثلاجة، ولا بتاكلوها شربوها مع القهوة كحلة. وما تنساوش الى عجبت ما تنساوش ديروا j'aime و subscribe للقناة ديال ميمي شو، وما تنساوش تشاركوا الفيديو مع حبابكم وصحابكم. شكرا.